عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الطلب مني اشرح الفرق ما بين الديلي بايز او الويكلي بايز وبين الاتجاه، وهل فعلا ترند از يور فريند ولا دي كلمه كان بيضحك علينا بيها زمان. طيب ان شاء الله فيديو النهارده مش هيكون طويل، ولكن ده سؤال بتساله كتير وهوضح الاجابه النهارده ان شاء الله. مبدئيا السؤال ده اتسالني كتير بسبب المعلومات المنتشره بغزاره ومنتشره جدا بطريقه غلط، وبسبب سوء استخدام الناس لمدارس التحليل. طيب مبدئيا مفيش حاجه اسمها ترند از يور فريند، ومفيش حاجه اسمها تداول مع الاتجاه، لان انا شخصيا بشوف ناس كتير بتستخدم مثلا اي سي تي وتستخدم دعم ومقاومه، ناس بتستخدم اي سي تي وتستخدم مع عرض وطلب، ناس تستخدم اي سي تي وتستخدم مع اس ام سي، ناس تستخدم اي سي تي وتستخدم معاك خط الاتجاه او ترند لاين. هل الكلام ده صح؟ الكلام ده غلط تماما. مفيش حاجه اسمها ترند از يور فريند، مفيش اي حاجه اسمها ترند از يور فريند، مفيش حاجه اسمها مثلا ان انا الاتجاه معايا هنا صاعد يبقى انا اشتري. المشكله بقى اللي انت بتشوفه ايه؟ ان انت بتشوفه هو يقول لك الاتجاه صاعد بالمنظر ده، تلاقيه لما يجي بيحلل لك بقى يحلل لك بالديلي بايز او الويكلي بايز ويستخدم البايز في التحليل. فلو كان الويكلي او الديلي او المانثلي بايز بتاعه بيرش وهو شايف الاتجاه زي كده بولش، فيقول لك لا خلاص يبقى كده ما فيش اي صفقات بيع طول ما الاتجاه صاعد. هل الكلام ده صحيح؟ الكلام ده غلط 100%. 100% مفيش حاجه اسمها الاتجاه صاعد والديلي بايس بتاعي هابط فانا ما ينفعش ابيع. غلط، الكلام ده غلط. المشكله في ايه؟ ان اثناء الديلي بايس بتاعه بيشوف السعر بيهبط، هل بيستخدم الهبوط ده؟ لا، ما بيستخدمهوش. فبالتالي انت كمشاهد او انت كواحد بتتلقى المعلومه ولسه بتدرس بتشوف الكلام ده، فعلا الكلام ده منطقي، لكن انت وموجود جوه على الشرط بتعمل ايه؟ انا متاكد انك بتشوف الهبوط ده وبتشوف حركه السعر بالقوه دي سواء للاعلى سواء للاسفل، وبتتحسر على الحركه مش عارف تستفاد بيها. ليه انت مش عارف تستفاد بيها؟ لان السوشيال ميديا هي عباره عن كانسر. شوف انت بتاخد معلوماتك من مين، شوف انت بتستند في المعلومه دي لايه. شوف المنطق. دايما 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 اي شيء تعمله في حياتك لازم يكون مسنود لمنطق. ما هو المنطق؟ هو عباره عن اشياء تتكرر يوميا اسبوعيا شهريا ولا تتغير، وبالتالي من رؤيتك ليها كل يوم فاصبح منطقيا انك تعرف تتداول بيها. ليه؟ لان انت شفتها كل يوم كل اسبوع كل شهر. لذلك اي حد يقول لك الاتجاه صاعد والديلي بايظ هابط ما تبيعش اشتري بس، ثق تماما ان هو ما يفهمش حاجه. اي حد يقول لك الاتجاه هابط والديلي بايظ صاعد فما تشتريش وامشي مع الاتجاه، ثق تماما برضو ان هو ما يفهمش اي حاجه. ليه؟ لان الديلي بايز الويكلي بايز المانثلي بايز هو عباره عن حركه الشرط. بمعنى انا هنا ده الناسداك، لو انا بصيت نظره كده على الشرط هشوف هنا ايه؟ هشوف ان الناسداك هنا هابط. يعني على ما اعتقد اي حد لو سالته ايه ده هيقول لك الاتجاه هابط. طيب مبدئيا انا هنا حصل عندي ماركت استراكشر شيفت. فين حصل هنا الماركت استراكشر شيفت؟ طيب معنى كده كل الصعود ده انا اقدر استفيد بيه؟ ممتاز، تقدر تستفيد بيه من اول الميتيجيشن اللي موجود هنا بالمنظر ده. اول ما السعر عمل له ريتريسمنت والسعر صعد، او بدايه من الماركت استراكشر شيفت. ليه؟ لان السعر عند الشمعه دي حصل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري، لذلك انا كنت محتاج اشوف السعر يتريد فوق الشمعه دي. الشمعه دي مجرد ما الشمعه دي عملت اغلاق كده بجسم، اذا من اول الشمعه اللي واقفه حاليا دي انا اقدر اتريد الاتجاه الايجابي. اتريد الاتجاه الايجابي يعني اقدر اتريد الشمعه دي، دي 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 كان ممكن وارد يتضرب لك فيها السب. دي ينفع، دي ينفع، دي ينفع. ده طبعا نطاق فريم اليومي. لذلك لما بتيجي بتتريد الشموع دي انت مش بتتريد الديلي رينج بالكامل، انت ممكن تتريد السيشن رينج، ممكن تتريد ديلي رينج. انا ما عنديش مشكله مع ده، وما اعرفش انت حتى هتتداول ازاي، لكن في الاغلب اللي بيتداول دايما بالاي سي تي بيكونوا ثلاث انواع. يا اما بتتريد الويكلي رينج بالكامل، يا اما بتتريد الديلي رينج، يا اما بتتريد السيشن رينج. انا ما اعرفش طبعا طريقه كل واحد وتداولاته، انا ما اقدرش اقول انت ينفع تتريد ايه، لان التريدنج ده في حد ذاته هو ستايل، وعلى حسب الستايل اللي هيعمل فيتنج مع الشخصيه بتاعتك اللي هيبقى مناسب معاك. سواء كنت انت مناسب معاك تتريد الويكلي رينج وتفتح صفقه
وتسيبها فترات طويله، تفتح صفقه في اول اليوم وتقفلها عند نهايه اليوم، سواء انت مش فاضي تقعد على الشرط كتير فبتتداول ساعتين، فبالتالي انت مضطر انك تتداول السيشن رينج. دي كلها عباره عن ستايلز مختلفه في التداول، انا ما اقدرش احكم على كل واحد والشخصيه بتاعته، لكن دايما دايما خليك حريص انت بتاخد المعلومه من مين ومدى المنطقيه بتاعت المعلومه دي. هل المعلومه اللي بيقولها لك دي بيوصلها لك بشكل صحيح، ولا بيوصلها لك بناء على خبره سابقه او خبره مغلوطه؟ لان اغلب الناس اللي موجوده على التيك توك هي اغلبها ناس محللين مش متداولين. اغلب الناس اللي بتطلع على التيك توك دلوقتي اغلبهم ما بيعملوش حاجه غير ان هو بيطلع يديك التحليل. طبعا هتيجي انت تسالني سؤال، هو في فرق ما بين المحلل والمتداول؟ طبعا، طبعا فرق كبير جدا ما بين المحلل والمتداول والديسيجن ميكر. لان المفروض وانت قاعد على الشرط تكون عندك ثلاث شخصيات: شخصيه المحلل، شخصيه التريدر المتداول اللي بيحط الليميت اوردرز، سواء كانت بالانتري، سواء كانت بالستوب لوس، سواء كانت بالتيك بروفيت. الديسيجن ميكر صانع القرار، وهو مسؤول عن التوقيت بتاعك للدخول في الصفقه، سواء كنت سيشن تريدر يعني بتتداول اثناء السيشنز، سواء كنت ديلي تريدر او ويكلي تريدر. لذلك نادر جدا وصعب جدا تشوفهم في الصفقات. ليه؟ لانه ما عندهوش ايمان بحركه الشرط، مش عارف الشرط هيتحرك فين، مش عارف الشرط هيتحرك ليه، مش عارف الشرط هيتحرك امتى. شفرة الاسواق ثلاث حاجات، وهي دي الفكره. دايما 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 خليك رزين في استلامك للمعلومه، خليك رزين في قعدتك على الشرط. لازم تفهم كل حركه في الشرط ماشيه فين وهتروح امتى وازاي وهتروح ليه، لان دول الحاجات اللي بسببهم الماركت بيتحرك حركه منطقيه بناء على استيعابك لحركه السعر. اتمنى الفيديو يكون بسيط، اتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده. بالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.